امك بتقول وابوك بيقول العمر واحد والرب واحد وانا صابر محتسب يا رب. حلوه محتسب، خليك محتسب في كل شيء من شؤون حياتك، خليك محتسب، ادفع واحتسب، يتقال في حقك ميتك واحتسب. اصلي انت لو ما احتسبتش هتبقى حاجة تانية خالص، يبقى هيتاكل حقك في الدنيا وفي الآخرة. اكسب بقى، اكسب. الراهب قال للغلام اليوم صرت أفضل مني وأنك ستبتلى. فالابتلاء هذا تاريخ وقصة طويلة من لدن آدم ومنذ أن نزلت لا إله إلا الله في الأرض. هو كده الابتلاء كده. الرجل أو الغلام أشيع الخبر أنه يداه الناس والناس تشفى على يديه، فكان هناك جليس للملك وزير يجلس بجانبه، فذهب إلى هذا الغلام وقال له ما ها هنا أجمع. جايب له بقى جرة كبيرة فيها ما فيها من الأموال وكذا وكذا، ومن الناس من يبيع دينه من أجل اليسير من المال، من أجل حفنة عفنة من المال، من أجل قيراط، من أجل شبر. لعن الله من غير منار الأرض. رايح تبني، واحد يقول لك ورا شوية، ليه؟ هو كده. أو ادفع يا عم، حرام يا عم، ده ظلم يا عم، ما ينفعش يا عم، ده احنا غلابة يا عم، ده هو الموضوع على قد وهو كده. ادفع. شوف الظلم يا أخي، شوف الافتراء يا أخي، شوف يا إله كده. واحنا ايه اللي حصل في الدنيا يا أخي؟ أخوك المسلم يؤتى من هنا وهنا من أجل قيراط وتبتزه وتأخذ منه ظلم بين. فذهب الرجل بجرة كبيرة وقال ما ها هنا أجمع كله لك إن أنت شفيتني. قال لا أشفي أحدا. ما هوش دجال. الإمام أحمد لما الرجل ركبوا جن عملوا إيه؟ خدوه. فبعدين قعد يقرأ عليه الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه، فجن ما طلعش. فبعدين فضل يضربه على عنقه، الراجل مش حاسس بحاجة، ما هو ملموس. فقال الجني أخرج كرامة للشيخ. الجن اللي بيقول أخرج. شوف، ممكن يكون ده اختبار من الجن للشيخ، وممكن هو فعلا هيطلع كرامة للشيخ. فقال بل أخرج كرامة لله. هو كده، مش تروح لعراف دجال اذبح بطه، قدم قربان، اعمل مش عارف ايه، مفيش الكلام ده شيء بالله العظيم. وخرج الجني كرامة لله تعالى. ليه؟ اصل دي من كرامات الاولياء. امام احمد امام اهل السنه والجماعه ظلم وابتلي بلاء شديدا في فتنة خلق القرآن. العلماء كلهم والمشايخ واللي خافوا واللي كلهم بيقولوا القرآن ايه؟ مخلوق. هو اللي قال القرآن كلام الله غير مخلوق. اضطهد وسحب وجلد وفعل به ما فعل من ضرب بالصيام ويجر في أنحاء المدينة وهو واقف ثابت
شوف وبعدين يمضي الخليفة ويموت، ثم الخليفة، ثم أكرم كرما بعد ذلك شديدا وعظيما. ليه؟ أصل صبر، لما ابتلي صبر، وكان وأصبح إمام أهل السنة والجماعة، إمام أحمد بن حنبل. فقال له الغلام: أنا لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله تعالى. فبينما هو إذا أنت آمنت دعوت الله لك فشفاك، فآمن بالله فدعا له فشفاه. يبقى ما تقوليش أنا الدعاء ما بيستجابش ليه؟ أصلك ظالم. أنا الدعاء ما بيستجابش ليه؟ أصلك مفتري، أصلك متعدي، عيالي ما فيهمش بركة ليه؟ وزوجتي سرقة اللسان ليه؟ وأنا صحتي تعبانة ليه؟ وأنا مريض القلب. يا عم اصلح ما بينك وبين الله. قال له: إذا أنت آمنت دعوت الله لك فشفاك. يبقى تؤمن بالله الأول. واحد صالح هيدعي لك ربنا يشفيك، بالرقية الشرعية كده ربنا هيشفيك. أصلك بقيت إيه؟ راجل صالح، رجل صالح، رجل قريب من الله. فبينما هو يجلس هذا الجليس مع الملك فقال: من رد عليك بصرك؟ قال: ربي. قال: أولك رب غيري؟ قال: ربي وربك الله. فظل يعذبه عذابا شديدا حتى دل على الغلام، فجيء بالغلام: من علمك؟ فقال: بعد عذاب شديد أيضا، فدل على الراهب. فعرض عليه واحدا واحدا. جيء بجليس الملك بعد عذاب شديد. شوف النبي بيقول مش زيد ولا عبيد، النبي بيقول صلى الله عليه وسلم في هذا الرجل أنه ابتلي بلاء عظيما، والغلام يشاهد هذا البلاء هو والراهب. فلما أبى أن يرجع عن دينه وضع المنشار في مفرق رأسه فشقا حتى وقع شقا. شوف بقى لو واحد فينا النهارده والدين جالك على طبق من ذهب مش من فضة حتى، وتفتري وتظلم. ده الدين جالك يسير جميل وانت بتفتري وتظلم. شوف الراجل كان ممكن قال كلمة خلاص رجعت عن دين وخلاص وانتهى الأمر. لا، دول رجالة عظماء، دول تاريخ. أما الذكور ملوش إلا الزوجة والأولاد.